صبحكم الله بالخير. هذا ابو رفعه وهو صاحي. ابو رفعه لبيك. علومك طيب؟ والله تصبح كله بارك الله طيب. يلا حيا. الله بخير ابو شو الاخبار؟ ابو رفعه شنو تقول حق الفيديو اللي نزل؟ والله يا ابو فيصل ما كان ودي صراحة، اللي حصل حصل. انا ارجو من الله اول يسامحني، وارجو ان يسامحني دولة الكويت حاكما ام من الله العزيز الحكيم، ثم من اي شخص سبيته او اسأت اليه كائنا من كان. ومرات الواحد يصير عقله في اجازه. صحيح. سمعت؟ إيه. جل من لا يخطي، وانا اعتذر للشعب الكويتي حكومة ومواطنا وارضا وعلما، وانا اعشق البلد هذا والارض احييها. العوازم كل لهم طيبة، والله ثم لولا العوازم ما شفت لي احتمال على الوضع هذا. ما فيها منا هذه يا ابو رفعه. يعشوني ويمسكوني يروحون يرقدون ويسكرون علي الباب عشان.